قلتي لي على قضية ديال المدرسه. انا دوكا دوبلت فيها. فاش دوبلتي؟ اش من القسم؟ زوج مرات التحضيري. هذا هو الخطرة الثالثه. صافي، الخطرة الثالثة نخرج. وانت ما بغيتيش تقرا ولا بغيتي تقرا؟ ما باغيش ودي نقرا. علاش؟ باغي غير تقرا. شكون اللي بغى يكون طبيب؟ انا بلا طبيب، بابا اللي تعطيني الفلوس. الا ما تاخذش الفلوس يلا ما تكون هسه تحت الباين. واخا باباك ولا وعلاش باباك غادي يبقى ديما حي؟ واحد النهار باباك غادي يموت. ليه؟ ما بابا تيخدم في بابا انا الحمام. لا. فين تخدم بابا؟ عرفتي بابا تيخدم الحانوت ونمشي نخدم مع حانوت. خدمت انت أما القراية ما بغيتي تقرا؟ ما باغي ودي القراية. هذا شو هذا الفون هذا ها ها ها. برزطوك في دماغك ياك؟ هذا برزطوني تا نهار ما تريح، تا نهار الحد والسبت والو ما تريحوش. فين اشي يمشيو يديروا؟ تيغسلوا.